بكى العين يفضح وبكى القلب يذبح، والبكاء من خشية الله يربح. اللهم اجعلنا ممن يبكي من خشيتك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، نتمنى تكونوا بخير. اليوم بإذن الله جاتني هكا أني نصور فيديو ونتقاسم معاكم، لأنه صراحة ما عادش عندي الوقت ما عادش قادرة أني نحط ونصور فيديوهات يومي. غير من ذاك بركان هكا نقول باش ما تتقفليش القناة. نتمنى احبتي تكونوا بخير. اليوم باذن الله نعملوا مع بعضنا جاتو سنيوه على السريع، للامانه الوصفه منقوله. نبدا على بركه الله. هنا عندي 3 حبات بيض بطبيعه الحال بدرجه حراره المطبخ. حطيت مع البيض رشه تاع ملح، ودركا نطلعهم بالباتر. عندي نص كاس تاع سكر راح نضيفه بالتدريج. بعد ما خلط السكر تاعي كما شفتوني حطيته بشويه باش نضمن السكر يذوب لي تماما. هنا نجيب كاس غير ربع تاع زيت ونحطه بشويه ثاني. المكونات تاعي تخلطت. هنا راح نزيد ليمون او مبشور ليمون، ونخلط ونزيد شويه تاع فانيلا سواء بودره ولا سائله. بعد ما خلطت كلش هنا نجو للمرحله الاخيره وهي الفرينه. هنا الفرينه نحط بشويه، والعجينه تاعي تكون تشبه تاع الكروكون. حطيت فيها الطرف تاع الفرينه هذا الاول، الكاس الاول حطيت فيه ساشيه ونص تاع خميره كيميائيه، ونزيد الفرينه بالتدريج حتى نتحصل على عجينه كما قلت لكم. هاي العجينه تاعي بعد ما خلطتها. هنا راح نجيب نص باطه صغيره تاع شوكولا، نقسمها هكا، نقسمها مرسوات صغار ونضيفها للعجينه ونلم بركه، ما نعجنش، نلمها بركه. هاي العجينه بعد ما خلطناها ودرت فيها الشوكولا. هنا كانت ما قلت لكمش كميه الفرينه، درت حوالي 3 كيسان تاع فرينه كما قلت لكم. ديروا بشويه وشوفوا حتى تحصلوا على القوام المناسب. درك نجيب الصينيه تاعي اللي راح نطيب فيها. هاي السنيوه اللي راح نطيب فيها هذه حوالي 20 على 24. درتها بالبابي كويسون. درك نجيب العجينه تاعي نحطها في السنيوه، ندلل يديا شويه بالزيت ونمشيها ونرجع لكم ان شاء الله. هاي العجينه تاعي في السنيوه. هنا راح نثقبها. درك راح ندخل السنيوه تاعي للفرن. هنا نكون ديجا مسخناته من قبل. كي اول ما تبدو تخلطوا في الكاطو تاعكم شعلوا الكويزينير، ندخلها طيب ونرجع لكم ان شاء الله. هاو الكاطو تاعي بعد ما خرجته من الفرن وخليته حتى برد خلاه، وقلبت الصينيه تاعي. هنا نجيب شويه تاع مربى حليته بشويه تاع مزهر، راح نحطه على الوجه تاع الكاطو. بعد ما درت الكونفيتور هنا ذوبت باطه تاع الشوكولا وزدت لها مغرف كبيره تاع الزيت وراح نحطها الفوق. هاي بعد ما درت الشوكولا تاعي. هنا الشوكولا جاتني شويه مخصوصه، يعني تكون كميه اكثر، راح تكون ليس اكثر، وتزيين راح يكون اختياري. هاي بعد ما زينتها بالكاكاو هنا راح نقصها ونعطيها لكم في صحن التقديم ان شاء الله. هاو الكاطو تاع نهار اليوم. ها هو. هنا الناس اللي ما يحبوش الحلاوه ياسر كيما هنا، الكاطو هذا يناسبكم ان شاء الله، تعجبكم الوصفه. وكما كل مره لاول مره تعدي لي القناه وماذا بيا يشترك وعندي بيفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد كي يكون ان شاء الله. خليكم على خير وعافيه، في امان الله وحفظه، بسلامه.